مرحبا يا شباب، في فيديو اليوم سأعرض لكم كيفية تحسين جودة الفيديو الخاص بكم قليلا ليبدو أكثر وضوحا وإشراقا. هذا الدرس سيكون سريعا وبسيطا، فقط تأكدوا من الاشتراك في القناة والضغط على إعجاب إذا وجدتم هذا الدليل مفيدا. الآن للقيام بذلك كل ما عليك فعله هو التمرير حتى ترى خيار ضبط. يمكنك أيضا الذهاب إلى خيار الفلاتر ثم النقر على ضبط، سيكون الأمر نفسه. بعد ذلك عليك الذهاب وتجد Brilliance أو Exposure، هما نفس الشيء، وتريد أن تضبطهما إلى 5، والحدة يجب أن تكون 30. ثم استضغط على علامة الاختيار. تأكد من أن هذا التأثير يشمل الفيديو بأكمله، وهذا كل شيء تقريبا. لقد حسن بالفعل جودة الفيديو كما يمكنك أن ترى. إذا كان هذا الفيديو مفيدا رجاء اشترك في هذه القناة، وضع إعجابا على هذا الفيديو، وداعا.